بينما كنت سائرا بين أزقة إحدى الأسواق العتيقة في مدينة مغيلة في القدم، رأيت رجلا قد ناهز عمره 80 عاما منكبا على عمله، وهو ينحت بعض الكلمات المبهمة بكل دقة واهتمام على فص من الفيروز الصافي، وتوجه بروحه وقلبه لإنجاز ذلك العمل. ثم قام بتثبيت ذلك الفص الجميل على خاتم من الفضة الخالص، فشدني منظره تماما ودفعني الفضول لمعرفة ما قد كتب على تلك الفيروزة، فقرأتها وكان قد كتب عليها كلمة الامتنان. فسرعان ما اشتريت منه ذلك الخاتم وكأني ملكت الدنيا واكتشفت سرا غامضا من أسرار الحياة. إن الامتنان للأشياء مهما صغرت سيجلب البهجة إلى قلوبنا ويجعلنا نحب الناس والحياة. وإذا رضينا عن كل شيء في حياتنا فإن الله سيمنحنا جوهرة الامتنان، وهي حالة من السكون والسلام الصافي الذي يغمر القلب بالرضا، فيفيض على محيانا بالجلال والنور. إن الرضا العميق على كل يوم يمر علينا وما نلاقيه من صعاب، وتقبل تضاريس أجسادنا مهما كان شكلها، وقبول الناس على اختلافهم، وقبول الماضي رغم آلامه، والحاضر رغم عثراته، والتعهد التام بالرضا عن كل ما تهبه لنا الحياة من أيامنا القادمة، والاستسلام الكامل لكل أمر لا نقدر على تغييره، وتقبل كل حالاتنا وما نملكه، وتقبل نقائصنا ومشاكلنا، والاعتراف بذلك بكل صدق مع أنفسنا، ثم السعي بهمة وثبات وبكل لطف وبلا ضغط أو تكلف لتحسين الحال نحو الأفضل. ذلك هو جوهر العيش بامتنان، وغاية الحكماء في عيش حياة طيبة. الامتنان كنز الحكماء.